غالبا السياح هما اللي كيوصلوا البلاصة فيها. ما دازو كتمرون بالتصوير والمونتاج. تجي تريح بلاصة بحال هادي في السماء وتسمع الصوت ديال الماج، البحر كامل هكا. اليوم كنت باغي نتحرك لواحد المدينة جديده، ولكن قالوا لي الباص مع 2 ديال الصباح ديال غدا، فما عندي ما دار. وصراحة ما بغيتش نمونطي حيت ليا ما دازو كتمرون بالتصوير والمونتاج. داكشي علاش اختاريت نعيش واحد التامل في هاد البلاصة هادي، حيت مكسال هنايا. نجي هنايا بلاصة نبقى نسكرولي النهار كامل. تجي تريح بلاصة بحال هادي في السماء وتسمع الصوت ديال الماج، صراحة احسن جلسه. البحر في هذه المدينة خاوي، ما الناس بزاف. هو صراحة واحد البحر نقي، ولكن هاد البلاصة هادي الناس اللي كيجيو لها باش يشوفوا داكشي اللي وريتكم في ستوريات اللي دازو. اما البحر كيجيو ليه غير الناس المحليين. قلت لكم انه البحر هنايا نقي، وهاد المدينة السياحة فيها ما كتعتمدش على البحر، كاين راه نقي ديال بصح. شوف معايا البحر كامل هكا. وكنظن انه اي بلاصة كتكون سياحية غالبا السياح هما اللي كيوصلوا البلاصه. اما هنايا الناس المحليين ما كيجيب معاهم والو، كيخرج من ديالو تيشيرت، كيجيب معاه حوايج العومه الكره، كيجيب معاه حتى شي حاجة.